بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا احلى متابعين واجمل صحاب في الدنيا، صحاب عزهم اسرتي الجميله على اليوتيوب. الفيديو بتاع النهارده حلو قوي، مبسوطه جدا. مش قادره اقول لكم بقى، متحمسه قوي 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 وعايزه امسك المطبخ ده اقلبه كده من فوق لتحت، علشان جايلنا الضيوف الجداد. مين هم الضيوف الجداد؟ اخيرا جايه الوحده او الرف او التقفيله اللي هحط فيها الميكروويف، وهفضي الرخامة شوية. الحمد لله الرخامة الصغنطوطة بتاعتي. وكمان جاية القاعدة بتاعت الغسالة، غسالة الأطباق. يعني هتعلى كده شوية عن الأرض، وهحس إن هي بقت بسوى الحوض، والشكل يعني هيبقى أشيك وأحلى. فاهميني؟ المهم إيه، رجعت طبعا لفيت لفة في الشقة كعادتي من غير حتى ما أغير. سريعا كده كل اللي عملته إني قلعت الجاكيت وابتديت ألف لفة حلوة في الشقة، ظبطتها. وبعد كده قلت انا هدخل على المطبخ اشيله كده واحطه واشوف ايه اللي عايز يترتب، وكل حاجة برجعها في مكانها وبحطها في مكانها علشان اجهز الدنيا واظبطها. طبعا الحمد لله المطبخ عندي من جوه مرصوص رصة حلوة زي ما انتم شايفين. يعني سواء الارفف اللي فوق، الوحدات اللي فوق يعني او اللي تحت، كله تمام وكله مظبوط جدا. كل ما فيها ان انا الشكل بس العام الخارجي ده هو اللي عايز له تظبيط علشان لما الحاجة تيجي. طبعا لما بدخل المطبخ ببقى عاملة زي النحلة كده زي ما انتوا شايفين، بفضل الف حوالين نفسي. احيانا لما بتضايق ان مطبخي صغير او كده بقول لا الحمد لله، انا لو في مطبخ كبير كنت هفضل رايحة جاية فيه، كانت هتبقى بالنسبة لي ازمة. انما انا كده ببقى واقفة يا دوبك، ممكن اتدور بس احط حاجة في الرف ده، اتدور كده تاني اعمل حاجة على الحوض ده، اتدور كده تاني اعمل حاجة على البوتاجاز. بحس ان انا واقفة في مربع واحد يا دوب بتحرك فيه. بس بصراحة مطبخي انا بحبه جدا، و عملته واحدة واحدة كده على مزاجي، والألوان اللي على مزاجي وكل حاجة تمام، فأنا بحبه جدا. الناس اللي بتقولي يا عزة السيراميك لونه غامق، هاتي اللي هو الحاجات اللي بتتلزق على السيراميك دي، انا معرفش اسمها ايه بصراحة، اللي عاملة زي مستطيلات الطوب دي اللي بيبقى فيها ابيض ونازل منها اشكال دلوقتي تانية. انا ما بحبش الكلام ده بصراحة، يعني ما اكذبش عليكم. انا من النوع ما بحبش الترقيع. يعني مش عارفه هتفهموا كلمه الترقيع ولا لا. بس السيراميك كويس وحلو جدا، وكده كده انا مفتحه المطبخ مفتحه المطبخ نفسه بالدولاب اللي انا عاملاه. والالوان حلوه زي ما انتم شايفين، مش لازم ابقى واقفه في مطبخ ابيض في ابيض، يعني كفايه الشقه من بره بيضه، عاملاها كلها اوف وايت والالوان بتاعتها جميله. مش لازم يبقى كله ابيض في ابيض، انا مقتنعه جدا. بالظبط زي ما يكون عامله مثلا المطبخ باركيه وحطيت له بقى الوحدات بتاعه المطبخ، كان هيحصل ايه يعني لو كانت الشقة كلها باركيه؟ وفعلا السيراميك اللي انا جايباه في الارضية برضو عامل زي الباركيه، يعني لون الباركيه. فانا مبسوطة بيه جدا، مش عامل لي ازمة ولا حاجة. يعني يمكن كان في الاول عامل لي ازمة قبل ما اعمل المطبخ، لان كنت حاسة المطبخ كله بني وشكله خشب وكده بسبب السيراميك. بس بعد ما عملت المطبخ وعملت الاحمر في البيش كده زي ما انتم شايفين، لا حبيت جدا، وبصراحة جميل ويعني مش وحش. ما بحبش الترقيع ليه؟ انا ما بحبش اغطي حاجة بحاجة. انا يعني انا كده انا كده والله مش عارفة ليه. يعني حتى البوتاجاز بستغرب جدا من الناس اللي بتجيب ورقة الفويل ويحطوها على البوتاجاز وبيغسلوها. يعني في ناس ما بتغسلهاش بصراحة، بس في ناس بتغسلها. طب ما غسيل بغسيل، شيلي الورقة و استعملي بوتاجازك عادي واغسليه اخر اليوم، يعني اديله دعكة كده بسيطة، مش هيحصل حاجة والله، يعني الدنيا مش هتتقلب. انما اجيب واغطي وارجع تاني لما اجي اشيله افكر هشيله ازاي، ويا ترى هيعمل ايه اللزق، ويا ترى مش عارفة ايه. لا ما بحبش كده. المهم ايه، شطبت الحوض كده سريعا وانا برغي معاكم، وجيت هنا بقى علشان اعمل الجزء بتاع الميكروويف وكمان التوستر. لقيت الجريل بتاع التوستر عايز يتغسل، حطيته في الحوض ونزلت عليه شوية مية، وابتديت هنا اني انضف الميكروويف والرخامة. لما تيجي تعملي اي حاجة في الميكروويف اوعي تنسي ان في جوه طبق ازاز لازم تشيليه. يعني اول مرة شلت فيها الميكروويف ده من مكانه، شلته بالطبق الازاز اللي جواه، معرفش كان فين عقلي، بس الحمد لله يعني ربنا ستر. بقيت دلوقتي اي حاجة بعملها عند الميكروويف حتى لو هحركه حركة بسيطة لازم اشيل من جواه الطبق الاول.
الطبق ده يا جماعة ناس كتير جدا بيقولوا يعني لما بتيجي تغيريه او لما بتيجي تشتري واحد غيره، اولا بيتغلبوا على ما بيلاقوا المقاس، ثانيا ما بتبقاش الخامة بتاعته والماتيريالز بتاعته ما بتبقاش طبعا زي الاصلي ده اولا، ثالثا الكل قال انه دايما يتكسر منهم وهم بيحركوا الميكروويف وهم بيغسلوا الطبق يروح واقع مكسور. فالحاجة دي عاملة لي هس هس بصراحة، يعني قلقاني جدا. المهم ايه، انا دلوقتي نقلت الميكروويف والتوستر على البوتاجاز، وجيت هنا علشان عايزة ألمع الرخامة وكمان السيراميك اللي فوق الرخامة. السيراميك والرخامة أنا بلمعهم بالملمع ده اللي قلت معاكم في كذا فيديو. بحط مثلا نصها ميه، نص البخاخه ميه، بحط عليها نص كوبايه خل او كوبايه خل حسب طبعا حجم البخاخه اللي عندك، بحط عليها غطا من كلوريكس الالوان، بحط عليها نقطتين صغيرين خالص من الفيبا اللي هو السائل بتاع الاطباق، وكمان بحط عليها من الجلانس بحط حوالي ربع كوبايه. كل الخلطه التحفه اللي انتوا شايفينها دي بتلمع اي حاجه، بتشيل الدهون من على اي حاجه. يعني بصوا انا عملت بيها الرخامه، عملت بيها السيراميك، عملت بيها جنب التلاجة، كل ده في ثواني لمع. انتوا حتى لو تاخدوا بالكم شوفوا الرخامه والسيراميك بتلمع. القاعده او الجزء اللي تحت بتاع الدولاب المطبخ انا برضو رحت مدياله بختين كده، ومسافه ما لمعته بيه اللي هي الحته اللي في ايدي دي مش سبونجه يا جماعه، دي حاجه كده فيها صوابع كده شكلها غريب شويه، بس بحس ان هي بتلمع جامد جدا. بصوا في ثواني الدنيا كلها لمعت والدنيا بقت زي الفل. انا مغطيه الميكروويف اللي هو الورق السيلفر ده، كنت الاول جايباه في الاول فاكراه مشمع سيلفر لان كنت جايبه حاجه شبهه كده فرشها في المطبخ، بس ده طلع ورق بيتلزق ما طلعش مفارش. المهم ايه، قلت افرح نفسي كده وانا واقفه، رحت مشغله الشمعات الصغنطتين دول، مجهزه نفسي بقى، ما هو المطبخ هيبقى عريس مش قادره اقول لكم. لميت برضو الحاجات اللي على الحوض وكده، وجيت هنا علشان المع فوق ترابيزه فوق ايه ترابيزه ايه فوق الغسالة. انا حاطه برضو فوق غسالة الاطباق اللي هو الورق اللي لونه سيلفر ده، وحاطه عليها قطعة ازاز. ليه بقى مش حاطه رخام يا عزة او قطعة جرانيت او اي حاجة يعني؟ لان قالوا لي غلط انك تتقلي على غسالة الاطباق وتحطي عليها رخامة تقيلة او جرانيتة تقيلة، غلط. هي لو تحت الرخامة ماشي، انما انك تحطي الرخامة على الغسالة هتقلها وده غلط. المهم ايه، بحركها بالراحة خالص علشان الخراطيم بتاعة الصرف داخلة في التقفيلة بتاعة الحوض اللي هي اللي قدامكم دي، فبحرك بالراحة خالص علشان الخراطيم والحاجات دي ما تتحركش من مكانها. جيت هنا برضو عايزة ألمع جنب الحوض اللي هي التقفيلة الألوميتال، وكمان عايزة ألمع الجنب بتاع الغسالة. أنا كنت عاملة لها كفر جلد، كنت عاملاه معاكم على القناة ومصوراه معاكم. الحمد لله يعني عجب ناس كتير جدا جدا، لان في ناس بتتغلب على ما بتلاقي غطا لغسالة الاطباق. فانا عملت ايه، انا جبت جلد بالمتر، جبت حوالي متر ونص جلد كنت جايباه من السوق، وانا اللي قصيته، انا اللي فصلته على المكنة، انا عندي مكنة فصلته عليها، وبصراحة طلع غطا ممتاز، جه على المقاس جميل وحامل غسالة جدا بطريقة جميلة. لمعت جنب الحوض وكمان لمعت جنب الغسالة. لقيت هنا ده سلك كده مشترك كنت بدور عليه ومش فاكرة انا حطاه فين، طلعت حطاه في الركن ده. هاخد السلك ده احطه عند المشترك اللي في اوضة البنات علشان اداري السلك اللي طالع في نص الحيطة تحت شاشة التلفزيون ويبقى الشكل اشيك. فاكرين كنت بقول لكم في الفيديو اللي فات او اللي قبله عايزه اجيب سلك طويل علشان مش عايزه سلك المشترك يبقى شكله وحش كده. فعملت ايه، خدت السلك ده حطيته في الاوضه بتاعه البنات. جيت هنا برضو على جنب الغساله بقى اللي الناحيه دي اللي هو برضو الكفر الجلد، برضو رحت مدياله تلميعه بالملمع بتاعي. عايزه اقول لكم والله مش بشكر فيه عشان انا اللي عاملاه، بس هو فعلا تحفه تحفه وبعمل بيه كل حاجه، يعني هو يعتبر بعمل بيه كل حاجه. جيت هنا طبعا على الارض كنستها، وبعد كده ابتديت المع بالمساحه دي مساحة كده بتلمع فقط، مش بتمسح تمسح يعني، لا هي بتلمع، لان كده كده المطبخ الحمد لله اساسا كان زي الفل، يعني الحمد لله دايما مطبخي الحمد لله رب العالمين فل كده. خلاص خلصت، فرشت الارض ونزلت الباسكت وحطيت هنا كل حاجة مكانها، رجعت الكاتل هنا مكانه. كل اللي مضايقني دلوقتي في المطبخ
او المدخل بتاع المطبخ هو المبرد، لان بقى في المدخل كده زي ما انتوا شايفين. بس برضو الحمد لله يعني ان هو جه بسوى الغسالة. يعني بصوا في الدخلة كده وانت داخلة المطبخ هو بسوى الغسالة بالظبط. بس بقى المشكلة ان القارورة واقفة كده شكلها رزل بصراحة، يعني شكلها رخم قوي. انما المبرد حلو، يعني لو كانت القارورة في اي حتة غير فوق المبرد يمكن كان الشكل يبقى عسل شوية. المهم عملت ايه دلوقتي؟ دلوقتي بقى خلاص بغسل الجريل بتاع التوستر. الاول كنت بغسله بالاسبونجة، كنت خايفة يتجرح، طلع زي الفل ولا بيجراله اي حاجة. اديله كده بالسلكة وتمام جدا كده. خلاص خلصت المطبخ وغسلت كل حاجة وكله تمام. لازم انشف الحوض علشان استقبل الضيوف الجداد بتوعي. فرحت جدا ان انا خليته زي الفل. تمام. طيب كده التقفيلة او الرف اللي اتعمل للميكروويف اهو زي ما انتوا شايفين كده. هو انا كان في دماغي حاجة تانية هو عمل شبهها، بس مش مشكلة بقى، لان عايزة اقول لكم اتغلبنا كتير قوي عقبال ما الرف ده اتعمل. بس الحمد لله مفيش اي مشكلة، الحمد لله على كل حال. هو عمله بالشكل ده كده. انا كان في دماغي حاجة تانية، انا كان في دماغي ان دي هتنزل ستريت كده على طول وده اللي هيبقى طالع. بس تقريبا دي افضل عشان تبقى ماسكة نفسها، الله اعلم، مش عارفة بصراحة يعني. المهم هي جت كده الحمد لله. طبعا الدنيا متبهدلة كده زي ما انتوا شايفين، واستاذ مايكروويف قاعد هنا على الحوض مستنيني علشان انقله. فهنضف دلوقتي الدنيا معاكم بقى وهنظبط الدنيا. بالنسبة للأرض طبعا كأني ما عملتش أي حاجة، هتتعمل تاني من أول وجديد. جاب لي القاعدة بتاعة غسالة الأطباق. مش عارفة بقى احكموا انتوا لأن أنا ما بعرفش في الحاجات دي. كان جايب القاعدة من غير رجول خالص، هتبقى منها للأرض. يعني الألوميتال ده هيبقى منه للأرض، معرفش ازاي بصراحة. يعني أنا مش عارفة ايه وجهة النظر ان القاعده يبقى منها للارض. امال انا عامله قاعده ليه؟ علشان ارفع الحاجه عن الارض اعرف امسح تحتها كده. مش عارف. لما قلت له لا ده انا عايزه لها رجول، انا عايزه قاعده برجول، انا كان قصدي رجل الوميتال تبقى نازله منها فيها بمقدار مثلا عقلتين، يعني فاهميني. لقيته راح مركب لي دي، فطبعا قلت له لا استحاله دي ما تنفعش، دي رجل مطبخ الوميتال. فللاسف هنستنى لي كمان يومين كده باذن الله هيجي ياخدها وهيغير لي الرجول دي بتاعتها. اول مره اعمل حاجه وابقى متنكده قوي بالشكل اللي انتوا سامعينه ده، يعني بالصوت اللي انتوا سامعينه ده. هنعمل ايه دلوقتي؟ هننضف الدنيا وهشوف بقى هرتب الدنيا هنا ايه. الرخامه وسعت تاني، هو الفرق بقى قليل يعني، مفيش علو، بس اهم حاجه ان الرخامه عندي واسعه، اعرف احط اطباق، احط صينيه، احط حاجه يعني هستفاد بيها برضو باذن الله. تمام. كل ده انا كنت بصور من بعيد، ما كنتش شايفة حاجة في الوحدة. طبعا جيت انضف، عينيا بقت تشوف حاجات غريبة. لقيت الظهر فيه كسر، قلت مش مشكلة يمكن اتكسر منهم هما بيركبوا. بعد كده لقيت الجنبين الالوميتال فيهم تجريح واضح قوي قوي. قلت لا بصراحة بقى مش هعديها ومش هسكت. بصوا كنت عمالة اشوف حاجات غريبة ضايقتني قوي. طيب دلوقتي جيت انضف علشان احط الميكروويف. لقيت الوحدة اللي لسه متركبة بالمنظر الجميل التحفة اللي انتوا شايفينه ده. لقيت الالوميتال بالمنظر الاتحف، مش عارفة واضح ولا لأ. لقيت الالوميتال بالمنظر ده. طيب المفروض ان انا هسيب كل حاجة كده زي ما هي. انا هنا جبت الميكروويف حطيته هنا كده على جنب. تمام. مش عارفة والله العظيم اعمل ايه، ولا عارفة اقول ايه، ولا عارفة حاجة خالص. فانا هسيب كل حاجة زي ما هي، مش هاجي جنب اي حاجة لحد ما هو يجي بكرة يشوف. انا بعتله على الواتس لان هو مش بيرد. الساعة دلوقتي تقريبا 9:30 او 10 بالليل، حاجة زي كده، 10:45. فانا مش هعمل اي حاجة. انا صورت طبعا الكلام ده وبعتهوله على الواتس، وهشوف بقى هو بكرة هيعمل ايه. الله المستعان بقى. طبعا بعتذر واسفة، كنت فاكرة في اول الفيديو ان انا هعمل لكم فيديو احلى من كده،
وكان نفسي يعني مش عارفة، كان نفسي بصراحة اوريكم المنظر هيبقى عامل ازاي. كنت فرحانة جدا بالرغم ان الدنيا ضيقة زي ما انتوا شايفين، بس والله انا كنت فرحانة. يعني انا ببقى فرحانة بأقل حاجة بعملها. مش قادرة اقول لكم وانا بنضف المطبخ وبجهز بقى الدنيا وكده كنت فرحانة جدا. الله، الميكروويف هيعلى والرخامة هتفضلي شوية حتى لو جزء واطي زي كده، انا موافقة والله، مش متضايقة ولا حاجة، بس تفضلي شوية و... والرف اللي انتوا شايفينه ده غالي مش رخيص، يعني ده 400 جنيه. فبس لا، انا مش هقبل. يعني انا مش هقبل اكون عاملة حاجة جديدة واستلمها بالشكل ده. يعني ده انا مطبخي ده، وبالرغم ان هم اللي عاملينه، يعني بصوا هم اللي عاملينه من سنين، بقاله زاد عن 4 سنين. بصوا زي الفل، مفيش فيه حاجة. حرام يعني اللي بقاله 4 سنين يبقى زي الفل، واللي لسه جاي متركب النهاردة اقبل ان يبقى كده تجريحات، رش، ايه ده ايه ده؟ لا لا طبعا. بصوا ايه ده ايه ده. فبعتذر لكم ان انا هقفل الفيديو على كده، ومش عارفة ايه اللي هيحصل بقى بكرة لما طبعا يرد عليا والله المستعان. بعتذر لكم، ويا رب الفيديو الروتين بتاع بكرة يكون احسن من كده، لان بجد انا مش قادرة اقول لكم انا حاسة بايه دلوقتي. اسفة جدا، ومش عارفة اقول لكم يا رب يكون الفيديو عجبكم، لان انا الحمد لله رب العالمين. اشوفكم على خير وسلام.